بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة المسلمون، أيها الإخوة الصائمون، لقد قال نبينا عليه الصلاة والسلام ليلة أول رمضان: لقد أظلكم شهر عظيم مبارك. لقد بارك للأمة شهر رمضان وأيام رمضان، وأنا الآن أتكلم ونحن في السنة الخامسة من هذه الثورة على الظلم والفساد في بلادنا. فما أن قام شباب الأمة ينادون بالإصلاح إلا وقتلوا وهدمت بيوتهم وهدمت مساجدهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فبماذا أبارك وماذا أتكلم يا أيها المسلمون، يا من أصبتم بأعراضكم وأصبتم بأموالكم وأصبتم ببيوتكم ومساجدكم؟ ماذا أقول وقد أصبت بما أصبت به أنا وأنا خارج بلدي؟ ولكن أسأل الله عز وجل أن يجعل هذا في صحائف أعمالنا وموازين حسناتنا صبرا ننال أجره يوم القيامة إن شاء الله. ونحن الآن في شهر الصبر، شهر رمضان، فاصبروا يا أيها الناس. وقد شتتت العائلة الواحدة بين العديد من البلاد، فالولد في بلد وأخوه في بلد آخر وأمه وأبوه في بلد آخر. ولكن أرجو الله عز وجل أن يجعل هذا من جملة الابتلاءات التي يثيب الله عز وجل بها المؤمنين. فالمؤمن يبتلى، فإذا صبر اصطفاه وإذا رضي اجتباه. فكلنا في هذا الشهر المبارك نعلنها صريحة بأننا راضون يا رب، يا رب راضون عن كل شيء أصابنا، فكل شيء صدر من المحبوب فهو محبوب. ونرجوك يا ربنا أن تكون راض عنا، وخاصة في هذا الشهر المبارك، شهر الرحمة وشهر المواساة، أن يكون إن شاء الله هذا الشهر شهر نصر وفتح قريب إن شاء الله، كما كان لبدر ولأهل بدر النصر في هذا الشهر. نرجو الله عز وجل أن يكرمنا بالنصر القريب العاجل بسر لياليه المباركة وبسر هذا الصيام المبارك الذي يصومه الناس في هذه الأيام الطويلة، فيرون أمامهم الشراب والطعام وما إلى ذلك، ومع ذلك يقولون: لا يا ربي أبدا، لا نتناول طعاما ولا نتناول شرابا، لأنك أنت أمرتنا ونحن لبيك بكل أمر تأمرنا به وتنهانا عن كل منكر، فنحن ننتهي. ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا في هذا الشهر المبارك من المقبولين وأن يجعلنا من المنصورين. بارك الله بكم إخواني، واستغلوا ساعة الإفطار فإنها ساعة استجابة، فإن الله سبحانه وتعالى يستجيب دعاء من يفطر في ساعة الإفطار عند المغرب. من السنة أن تقول: اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر. وادعوا الله سبحانه وتعالى بما شئت، وادعوا الله بالفرج القريب العاجل والنصر المؤزر بحول الله وقوته. وادعوا الله للشهداء بالرحمة، وادعوا الله للمصابين بالشفاء العاجل، وادعوا الله عز وجل للمجاهدين بالنصر القريب إن شاء الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك بصومكم وأن يتقبل منا ومنكم وأن يجعل الفرج قريبا عاجلا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.